بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. هذه الآيات مطلع سورة الممتحنة، وهذه السورة سورة مدنية، وقد ذكر أهل التفسير السبب نزول هذه السورة، وأنها نزلت بشأن ما صنعه حاطب ابن أبي بلتعة رضي الله تعالى عنه. وكان من شأنه أنه كتب كتابا لقريش يخبرهم بأن النبي صلى الله عليه وسلم عازم على حربهم، وذلك لفتح مكة. والقصة تبدأ أولا بصلح الحديبية، فإن النبي صلى الله عليه وسلم صالح قريش في السنة السادسة من هجرته في معروف بصلح الحديبية. وكان من شروط هذا الصلح أنه من شاء من العرب وقبائل العرب أن يدخل في حلف قريش دخل، ومن شاء أن يدخل في حلف النبي صلى الله عليه وسلم يحالف النبي دخل. فخزاعة حالفت النبي صلى الله عليه وسلم، وكانوا مؤمنهم وكافرهم حلفاء للنبي صلوات الله وسلامه عليه، ومسكنهم قريبا من مكة. وبكر دخلوا في حلف قريش، ثم إن بكر اعتدت على خزاعة وقتلتهم في الحرم، وبهذا يصبح هذا ناقض للعهد الذي كان بين قريش وبين النبي صلوات الله وسلامه عليه. فالنبي عزم على حربهم انتصارا لحلفائه لخزاعة، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم دعا الله تبارك وتعالى بأن يأخذ بأسماع قريش فلا يسمعوا ولا يعلموا عن غزوه لهم، وذلك أن النبي أراد أن يفاجئهم في مكة ويدخلها بغير قتال، لأنه إن استعدوا كانوا علموا أنه سيأتيهم ويقاتلهم، استعدوا لقتاله، وعند ذلك تحصل معارك، وهذه المسجد الحرام والأرض الحرام. المشركين لما علموا أنهم قد خانوا العهد ونقضوه حاولوا أن يعرفوا مراد النبي، ما هو رد النبي على خيانتهم وعلى قتل بكر بن وائل لخزاعة، حتى إن أبا سفيان جاء المدينة بنفسه ودار في المدينة على أن يعرف ويتحسس الخبر، لم يستطع أن يأخذ إفادة وخبر عن نية النبي صلى الله عليه وسلم في الرد على خيانته. لما دعا النبي صلى الله عليه وسلم ربه سبحانه وتعالى بهذا بأن يأخذ بأسماعهم لم يأتيهم خبر، وبدأ النبي يستعد لحربهم صلوات الله وسلامه عليه.
حاطب ابن أبي بلتع رضي الله تعالى عنه كان رجلا ليس من قريش، وإنما هو لصيق فيهم، وكان حليفا لعثمان يعني رضي الله تعالى عنه، وأهله في مكة وخشي عليهم، فأراد أن يكون له يد على قريش، يخبرهم بنية النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي يعني عند ذلك يرون أن هذه يد عليهم فيحمون قرابته بذلك. فكتب هذا الكتاب. النبي صلى الله عليه وسلم أخبره الله وأطلعه الله تبارك وتعالى على ما صنعه يعني حاطب، فانتدب علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه والمقداد بن الأسود والزبير بن العوام، وقال لهم اذهبوا يعني إلى روضة خاخ، مكان بين مكة والمدينة بعد المدينة، تجدون ضعينة معها كتاب فأتوني به. فيقول علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه كما جاء في رواية الإمام أحمد، يقول يعني ذهبنا تتعادى بنا خيولنا، يعني نعدو، يعني يعدون بخيولهم هؤلاء الفرسان الثلاثة حتى أتوا هذه الروض فوجدوا الضعينة. الضعينة هي المرأة المسافرة، وقيل أنها كانت امرأة من قريش. فقالوا لها أخرج الكتاب، فقالت ما معي كتاب. فقال لعلي بن أبي طالب ما كذبنا يعني رسول الله ولا كذبنا، أخرجي الكتاب وإلا جردناك، يعني إما أن تخرجي الكتاب وإلا جردناك من ثيابك. فلما علمت الجد عند ذلك أخرجت الكتاب. جاء أنها كانت قد وضعت الكتاب في عقاص يعني شعرها، أنها فتلت عليه شعرها، ففكت يعني جديلتها وأخرجت الكتاب، وجاء به يعني هؤلاء الفرسان علي بن أبي طالب والمقداد والزبير إلى النبي صلوات الله وسلامه عليه. فلما قرئ الكتاب عند النبي صلى الله عليه وسلم، عمر موجود، قال يا رسول الله لقد خان الله ورسوله. قال له هذا حاطب قد خان الله ورسوله، هذه خيانة لله ورسوله، دعني فأضرب عنقه. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم، قال له وما يدريك يا عمر أن الله قد اطلع على أهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. حاطب بن أبي بلتعة بدري رضي الله تعالى عنه ممن شهد بدرا، ولما جاء حاطب النبي دعاه وقال له يعني ما هذا يا حاطب؟ فقال يا رسول الله لا تعجل علي، والله ما فعلت هذا كفرا ولا ارتدادا عن الدين. قال له ما فعلت هذا الأمر يعني أني كفرت وارتدت عن الدين وبالتالي وليت يعني الكفار على هذا النحو، ولكني يعني كما تعلم أنا رجل لصيق في قريش، وليس لي يعني قرابة يحمون أهلي، وأردت أن أتخذ عندهم هذه اليد حتى يحموا أهلي عندهم. فقال النبي لقد صدق. فقال عمر يا رسول الله قد خان الله ورسوله، دعني أضرب عنقه. فقال له النبي يعني يا عمر وما يدريك أن الله قد اطلع على أهل بدر، فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. فقال عمر بكى عمر عند ذلك، وقال الله ورسوله أعلم، يعني سلم لأمر الله تبارك وتعالى وأمر الرسول في هذا. أنزل الله تبارك وتعالى هذه الآيات فيما صنعه يعني حاطب، ولتكون يعني موعظة وسجل للمؤمنين وأحكام تجري إلى آخر الزمان في أنه لا يحل يعني للمسلمين أن يوالوا الكفار يعني بأي صورة من صور الموالاة، وأن هذه خيانة لله تبارك وتعالى ولرسوله. قال جل وعلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. يا أيها الذين آمنوا نداء من الله سبحانه وتعالى إلى عباده المؤمنين، واصفا إياهم بصفة الإيمان، تكريم لهم، لأن هذا أعظم الأوصاف وصف الإيمان. فعندما يقال يا أيها الذين آمنوا تكريم، يا من تصفتم بهذه الصفة العظيمة، صفة الإيمان بالله التي عليها السعادة والفوز، وهي التي تحقق كل الخير. وكذلك يا أيها الذين آمنوا هذا إلزام، لأن يا أيها المؤمن يا من آمنت التزم بأمر الله تبارك وتعالى. ولذلك جاء إذا من كلام ابن مسعود رضي الله تعالى إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا فرعاه سمعك، يقول رعاه سمعك، لأنه إما أمر يأمر الله تبارك وتعالى به، وإما نهي ينهى الله عز وجل عنه. يعني في بعد يا أيها الذين آمنوا تأتي أوامر وتأتي نواهي، أعلم أن الله هو الذي يأمر، أنت داخل في هذا الخطاب، أنت يا أيها المؤمن داخل في هذا الخطاب. فهذا خطاب للمؤمنين جميعا، يا أيها الذين آمنوا
لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة. لا تتخذوا عدوي، بدأ الله بنفسه سبحانه وتعالى تعظيما للأمر أن هذا الكافر عدو لله تبارك وتعالى، وهو كذلك عدوكم. وهذا أيضا بيان أن هذا عدوكم كذلك، الكافر عدوكم، لأنك ما دام أنت مؤمن فأنت عدو للكافر، لا بد أن يعاديك مهما كان. فكل كافر في نفسه هو عدو المؤمن، لأن الكافر لا بد أن يكره أهل الإيمان. لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. الولي هو في لغة العرب كل من قام بينك وبينه علاقة تجعله يواليك وأنت تواليه، فيسمون الأخ ولي، الحليف ولي، المولى السيد ولي، العبد ولي، لأنه والولاية من يعني من مضمونها النصرة. كل ولي ينصر يعني وليه، كما في الأخ انصر أخاك ظالما أو مظلوما، من كلام العرب الأول انصر أخاك ظالما أو مظلوما. ثم لما قاله النبي يعني انصر أخاك ظالما أو مظلوما، قال رسول الله عرفنا كيف ننصره مظلوما فكيف ننصره ظالما، قال رده عن الظلم. فالنصرة، المحبة، المودة، العون، هذه كلها من معاني الولاية. لا تتخذوهم أولياء يعني أحباب وأنصار، تنصرونهم وتحبونهم وتودونهم. قال جل وعلا تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق. تلقون إليهم، ومعنى أنهم يلقون إليهم بالمودة لي المحبة وميل القلب، وقال تلقونها يعني كأنها يعني أمر سهل عندكم وهين، وأنتم تعطونه هكذا إلقاء. تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق. يعني كيف وهم قد كفروا بما جاءكم من الحق؟ جريمة كبرى أن هؤلاء الكفار قد ارتكبوا جرم عظيم، أكبر الجرم، وهو أنهم قد كفروا بما جاءكم من الحق. يعني كفروا بالله ورسالاته الذي جاءهم من الحق. جاء أهل الإيمان من الحق كل شؤون الغيب وكل السير على الصراط المستقيم، فهؤلاء كفروا بذلك بمعنى أنهم أنكروه وجعدوه وردوه. هذه جريمتهم الكبرى. فكيف هذا الذي كفر بالحق الذي تؤمن به وجاءك تجعله وليا لك؟ ثم جرم آخر قال يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم. يعني انظر، أول جرم أنهم كفروا بالحق الذي يؤمن به أهل الإيمان، ثم إنهم أخرجوا الرسول صلى الله عليه وسلم. يخرجون الرسول ويخرجونكم كذلك، فقد أخرجوكم بما صنعوا من يعني التعذيب والإهانات والتكذيب الذي وقع على يعني الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى أهل الإيمان. هذا العظيم. يخرجون الرسول وإياكم، يخرجونكم كذلك أن تؤمنوا بالله ربكم. ما لكم جريمة؟ يعني لا جريمة عندكم إلا إيمانكم بالله تبارك وتعالى والله ربكم. وكيف لا يؤمن الإنسان بربه اللي هو خالقه ورازقه ومتولي شؤونه؟ فالله ليس يعني موجودا غريبا عنك، بل هذا ربك، يعني هو خالقك، هو رازقك، هو متولي شؤونك. فالله سبحانه وتعالى ربك. يعني يأمرونكم بأن تكفروا بالله تبارك وتعالى الرب، ربكم. يعني جريمتكم عندهم أيها المؤمنون أنكم آمنتم بالله الله الذي هو وصفه أنه ربكم سبحانه وتعالى. وهل على الإنسان يعني من ضير أن يؤمن بربه خالقه؟ كيف لا يؤمن بربه إذا لم يؤمن بربه خالقه ورازقه ومتولي شؤونه والذي أنشأه وصوره؟ يكون أكبر جحود وأكبر كفر وأكبر عناد. فهذه يعني هذه الحق الذي تؤمنون به أنكم آمنتم بالله ربكم هو جريمة عندهم، وبالتالي يعادونكم من أجل ذلك. ثم قال جل وعلا إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضات. يعني إن كنتم خرجتم حقا جهادا في سبيلي، مجاهدين في سبيل الله وتريدون مرضات الله، لا تتخذوهم أولياء. فإن كنت مؤمنا حقا
وقد فعلت هذا، يعني خرجت مجاهدا لله تبارك وتعالى وفي سبيل الله، فكيف توالي عدو الله تبارك وتعالى؟ هو عدوه، ثم هو عدوك، ثم هو أخرج الرسول، ثم هو يعاديك لأنك مؤمن، يعني مؤمن بربك سبحانه وتعالى، لا جريمة يعني لك عنده إلا هذه، إلا أنك مؤمن، فهو يعاديك من أجل هذا. فكيف تتخذ مثل هذا تجعله وليا لك؟ إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة، وأنا أعلم ما أخفيتم وما أعلنتم. تسرون من السر، السر ضد الجهر، وهذا كما أرسل يعني حاطب ابن أبي بلتع رضي الله تعالى عنه يعني كتابه سرا. استأجر هذه المرأة، قيل أنه استأجرها ب10 دراهم وأعطاها الكتاب هذا وقال لها يعني وصلي ديت خفية، هو الذي كتب الكتاب ديت، أخفاه، أمرها بإخفائه، راح في يعني في جنح الليل وتحت الستر والظلام أنها تذهب، وامرأة لا يمكن تثير أي بلبلة ولا أي شك. يعني لو خرج رجل من المسلمين في ذلك الوقت أو من المشركين كموجود في يعني مع المسلمين، وخرج من المسلمين ناحية مكة، يثير الريبة، لكن هذا أمر يعني لا يثير أي شك ولا أي ريبة. امرأة خارجة يعني إلى مكة وهي امرأة مشركة خارجة راجعة إلى مكة، لا تثير أي ريبة ولا أي شك، ولا يمكن يعني يعلم أي أحد بما الشأن. لكن الله تبارك وتعالى المطلع على يعني شؤون عباده لا يخفى عليه خافية. قال جل وعلا تسرون إليهم بالمودة، وهذه من أعظم المودة، وهو أنه يخبرهم بمجيء النبي صلى الله عليه وسلم إليهم لحربهم، وبالتالي يريد أن يحميهم من هذا الذي الخطر الذي جاءهم، وأنهم يؤخذ به، وأنهم يعني يقعوا تحت يعني سيف المسلمين. تسرون إليهم بالمودة، قال جل وعلا وأنا أعلم بما أخفيتم وأعلنتم، وأنا الله سبحانه وتعالى أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم، يعني الذي تخفونه والذي تعلنونه يعلمه الله تبارك وتعالى، فإن الله جل وعلا لا يغيب عنه شيء. ثم قال جل وعلا ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. ومن يفعله يعني هذه المودة أن يواد أعداء الله تبارك وتعالى وأعداء أهل الإيمان، من يفعله منكم، ومن من صيغ العموم، يعني أي أحد يفعل هذا منكم أيها المؤمنون فقد ضل سواء السبيل. الضلال الذهاب عن الحق، وسواء الشيء وسطه، والذي يضل وسط الطريق لا بد أن ينحرف يخرج عنه، فضل سواء السبيل. والسبيل سبيل الله تبارك وتعالى الواصل إليه، هذا سبيل السلامة، الصراط المستقيم، سبيل السلام الذي من دخل فيه وسار فيه فإن يعني نهايته جنة الرب ورضوانه سبحانه وتعالى. فهذا الذي يفعل هذا يوالي أعداء الله تبارك وتعالى، خرج عن سواء السبيل الحق، صلاة الله جل وعلا. ثم قال جل وعلا يثقفوكم يكونوا لكم أعداء، يعني هؤلاء الكفار الذين توالونهم يعني لا تظنوا ولا تؤملوا عندهم يعني خيرا لكم، بل إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء. ومعنى يثقفوكم يعني يقبضوا عليكم وتقعون تحت يعني قهرهم وتحت أمرهم، فإنهم يكونوا لكم أعداء، لا يمكن أنهم يعني يتنازلوا عن بغضهم وعن عداوتهم لكم، يكونوا لكم أعداء، تظهر بقى هنا عداوتهم أكثر لأنكم أصبحتم تحت يعني قهرهم. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. البسط هو السعة، يعني أنهم يوسعونكم شتما وأذى، ويبسطوا إليكم أيديهم يعني بالضرب والإهانة والتقتيل، وألسنتهم بالسب والشتم وصنوف الإهانات. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء. وكلمة السوء تعمل كل ما يسوءكم،
يعني كل ما يسوءكم من قتلكم وضربكم وتعذيبكم وإهانتكم وسبكم والتشهير بكم، هذا عندما يكونون فوقكم ويثقفونكم. وودوا لو تكفرون، في كل الأوقات دائما يود الذين كفروا أن يكفر أهل الإيمان وأن يخرجوا من الدين. وودوا لو تكفرون دائما قبل أن يعني يثقفوكم، لو ودون ذلك فإن مودتهم ومنتهى أملهم أن تخرجوا من هذا الدين، أن يسلبوكم الإيمان. وودوا لو تكفرون. ثم قال جل وعلا: لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. لن تنفعكم أرحامكم. الذي حمل حاطب بن أبي بلتع رضي الله تعالى عنه على أن يكتب هذا الكتاب لقريش هو خوفه على يعني أولاده وعلى أرحامه، على يعني عائلته في مكة، وأراد من رحمته عليهم وأن يحميهم أن يفعل هذا الصنيع يعني رحمة بهم، وأن يحميهم مما يمكن أن يفعله الكفار، لأنهم يرى أنه ليس لهم حماية عند قريش، فأراد أن يجعل لهم هذه اليد. وهذا من أجل يعني أرحامك أن تكفر، هذا مصيبة. قد ارتكبت ما هو يعني أخطر وأضل، ودخلت في الكفر رجاء أن تحمي أقاربك، وهذا يعني قد ارتكبت السوء الأعظم. قال: لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة، يعني سواء كان لهذا ولكل أحد، إذا من أجل يعني أرحامه أو من أجل أولاده ترك الدين فإن هذا لا ينفعه يوم القيامة. يفصل بينكم، يفصل بينكم، يفصل بينكم، الفصل بمعنى الحكم، أن الله يحكم بينكم، وكذلك الفصل بمعنى يعني أن كلا يعني من الكافر والمؤمن يكون في زمرته وجماعته، كما قال جل وعلا: وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. فأهل اليمين وأهل الإيمان يكون بعضهم مع بعض، وولايتهم هنا والصلة التي بينهم الإيمان، وأهل الكفر بعضهم مع بعض. والمؤمن لا يجتمع مع الكافر في الآخرة مهما كان، ولو كان أباه أو كان أخاه أو كان زوجه فإنه ينفصل. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. والكافر مع الكافر. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم لهم أشكالهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. فأهل الإيمان بعضهم مع بعض، وإن اختلفوا دارا ويعني قبيلا ونسبا فهؤلاء مع اختلافهم لكنهم جد. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وأما غيرهم الكفار يعني خلاص هؤلاء ما يعني يحشرون بعضهم مع بعض، والمؤمنون بعضهم مع بعض وإن اختلفوا يعني في قبيلة ومنشأ ولغة. قال جل وعلا: لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم، يفصل بين هؤلاء وهؤلاء، والله بما تعملون بصير. تهديد وعيد من الله تبارك وتعالى: اعلموا أن الله أيها الخلق بما تعملون بالذي تعملونه بصير، مبصر به. فكل أعمالكم تحت يعني بصر الله تبارك وتعالى، أنه مبصرها لا يخفى عليه شيء سبحانه وتعالى. وهذه من المواعظ، ومن أعظم المواعظ تذكير الله تبارك وتعالى العباد بأن كل أعمالهم، كل حركاتهم، كل سكناتهم إنما هي تحت سمع الله وبصره. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسب وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين والله بما تعملون بصير. ثم ضرب الله تبارك وتعالى نموذج ومثل لأهل الإيمان ليحتذى.
قال قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. يخبر سبحانه وتعالى بأنه قد جعل مثل ونموذج يحتذى لأهل الإيمان المخاطبين هنا بهذا القرآن من أمة محمد صلوات الله والسلام عليه، أن هناك مثل يحتذى وهو إبراهيم والذين آمنوا معه. قال قد كانت لكم أسوة حسنة، أسوة حسنة يعني قدوة طيبة في إبراهيم رسول الله وخليل الله سبحانه وتعالى، والذين معه الذين آمنوا معه، وقد آمن له زوجه سارة هاجر، وآمن له لوط عليه السلام. والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم، بعد الإيمان قال إبراهيم ومن معه لقومهم، والقوم هم يعني جماعة الشخص، إنا براء منكم، والبريء براء جمع بريء، والبريء هو يعني البعيد عن كل يعني مشاركة في الإثم في الشرك في الدين لهؤلاء. براء منكم يعني أننا بعيدون، يعني خارجون عما يعني أنتم عليه من الكفر والشرك بالله تبارك وتعالى. إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله، من الذي تعبدونه من دون الله تبارك وتعالى يعني آلهتكم الباطل وعبادتكم. كفرنا بكم، كفرنا بكم، الكفر هنا يعني ليس جحود حق، وإنما يعني أبعدناكم وقطعنا يعني صلتنا بكم نهائيا، لا صلة بيننا وبينكم ولا قربة بيننا وبينكم. كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا. فالكفر بالباطل حق كما قال تبارك وتعالى فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. فالكافر الذي يكفر بالباطل، لأن هذا كذب، الباطل كذب، فإذا كفر به بمعنى أنه يعني ذكر أن هذا الكذب كذب، فكذب هذا الكذب لأنه كذب. فكفرنا بكم يعني نرى أن ما أنتم عليه إنما هو كذب وباطل وزور، فنحن نرفضه ولا نريده، رفض لهذا الكذب. كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا. بدا ظهر بيننا وبينكم نحن أهل الإيمان أنتم أهل الكفر العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. يعني لا حد لهذا، مو اليوم ولا يومين ولا سنة وسنتين نهجركم، لا، إنما هي قطيعة مستمرة أبدا إلا إذا آمنتم بالله تبارك وتعالى، فعند ذلك تكونون إخوانا لنا. وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. ثم قال جل وعلا إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك. يعني لكم، الله يقول لقد كان لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه في هذا، في براءتهم من قومهم. إلا قول إبراهيم لأبيه لا تأتسوا بهذا. فإبراهيم فعل هذا لكن فعله لأمر معين، وهو أنه استغفر لأبيه. قال جل وعلا إلا قول إبراهيم لأبيه لا أستغفرن لك، لا تأتسوا بإبراهيم في هذا. وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سنعود إن شاء الله إلى آخر يعني هذه الآية ومسألة استغفار إبراهيم لأبيه الحلقة الآتية إن شاء الله. استغفر الله لي ولكم الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.